في أحد الأيام، قامت فتاة صغيرة تدعى لومي برسم لوحة جميلة ووضعتها في مكان يستطيع الجميع رؤيتها. ووضعت ملاحظة تطلب فيها من أي شخص يرى خطأ أن يشير إليه. في اليوم التالي، رأت لومي أن لوحتها مليئة بالعلامات التي تشير إلى الأخطاء، فشعرت بالحزن. نصحها جدها بوضع ملاحظة جديدة تقول: إذا وجدت خطأ فيرجى إصلاحه. وفي اليوم التالي، رأت أنه لم يقم أحد بإصلاح أي شيء. وهكذا تعلمت لومي أن الإشارة إلى الأخطاء أمر سهل، لكن إصلاحها هو الأمر الصعب. وهذا جعلها تقدر جهدها وإبداعها بشكل أكبر.